50 بس. ده بيبقى خالص وهو دلوقتي انا عايش لما اروح اسرق بقى الفلوس بقى وهو اصلا مزعلان. ايه ده يا مكان انت عملت كده؟ انت فرحانه دلوقتي بالفلوس؟ على فكره انا شفتك كنت بتسرقيه، ما ينفعش ان انت عملت كده. ليه يا مكان رحت سرقت الفلوس؟ انا فيه والله انا معيش فلوس. كنت ممكن تقولي لي انا او ماما واحنا كنا هنروح نجيبهولك عادي، يعني ما فيهاش حاجه. لكن اللي انت عملتيه ده يا مكة ما ينفعش. انت تروحي دلوقتي ترجعي الفلوس ولا هجيبهولك. روحي يلا رجعيه. يا لهوي الفلوس ده راح فين؟ ابيع انا ازاي دلوقتي؟ شكرا يا حبيبتي. ايه ده؟ هو الفلوس ده بتاعي. ده بخمسين بس. ايه رايك يا بنتي؟ فرحانه دلوقتي؟ اديك خدتيهم من غير ما تساليني، يعني كده حرام. واديك خدتيهم ازرع بيهم براحتك. يلا بينا بقى نلعب مع بعض.